يعني اذا ما انتحرت، يعني مثل غيري انتحرت يعني. البعض يقول انت لعبت بنار، واللي نار؟ يلعب بالنار يحترق. مو صح؟ بس انا ما احترق. شلون؟ اللي عنده ايمان برب العالمين ما يحترق. ونعم بالله. شوف كل اللي صار بس بيه. استبعدوك. وان يكون، ايش قد عمري؟ هستوني صرت 30. اعتبر نفسي مواليدي 9، مو 9 7 1995، 12 11 1995، يعني القانون ما يسمح لي افوت. العمر بعده كبير قدامي، العمر الافتراضي والاعمار بيد الله. خاف يعني اذا ما انتحرت، يعني مثل غيري انتحرت يعني. فعمري ايش قد؟ يعني 30 سنة بعد لي، الحق اصير نائبه، الحق اصير وزيره، العمر انت قدامي. عندك قرار شلون راح يصير؟ قراري غير مخل بالشرف، لم أدان على جريمة جناية أو جنحة مخلة بالشرف. انت على ايش قد هي ليش مهلكة؟ استهدفوك؟ نعم. ما تحكي لي الصراحة، بالله ليش استهدفوك؟ صوتي عالي. هو شنو الصوت العالي؟ يعني كلنا اصواتنا اكو عالية. احد الشخصيات، يعني ما اذكر هي وين، قال لي: ست قمر، من يقعدون يمي السياسيين يقولون لازم نستبعدها. اقسم بالله العظيم. خايفين من الساكت عن الحق شيطان اخرس. اني نقابة المحامين ومن يرأسوها طلبوا مني كثيرا السكوت. قمر سكتي، قمر بعد احنا ما نقدر نحميك، قمر كافي، قمر اللي هنا وبس، قمر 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 قمر. ما كانت تسكت، لحد الان انا مساكته.